السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان والأخوات، اليوم عندي لكم واحد الوصفة ديال الفجل. هاد الفجل هذا راه رائع ومفيد بزاف للذات، ومزيان للكحبة ومزيان للصدر الا كان عامر كيعالجو، وإلا كانت فيه سميتو داك ضيق التنفس حتى هو راه كيعالجو. كنحك هنايا 3 ديال الفجلات ولا 4، كنشدهم كنحكهم وكندير عليهم واحد الملعقه ديال العسل. ملي كنديرهم كنخليهم واحد تقريبا ساعه ديال المكانه. ملي كنديرو في هذا في الفجل كنخليه كنبقى نحركو يطلق. ملي يطلق ليا الماء ديالو كنشدو كنصفيه وكنبقى نحرك فيه شويه بشويه حتى كيندمج مع بعضياتهم. مني كيطلق هذاك العسل وديك الماء ديال الفجل كنصفيه كناخذ معلقه في الصباح. الا كان الدراري صغار كديري لهم معلقه صغيره، والا كان بنادم كبير كديري ليه معلقه كبيره. المهم كتحكي داك القدر ديال الفجل اللي بغيتي نتيا، اللي غادي يليق لك ديري على حساب 3 ايام. مني كتديريه كتبداي تشربي معلقه في الصباح ومعلقه وسط النهار ومعلقه في الليل منين تبغي تنعسي. والله القسم هاد الفجل والعسل الحر الى فعالي فعالي فعالي. وكنصح جميع الامهات اللي عندهم الوليدات ديالهم صغار كتجيهم داك السعال وكتجيهم ديك ضيق التنفس وسميتو ديك الكحه بزاف، يديروا هاد سميتو هاد الوصفه وتفكروني ورحموا لي الوالدين ديروا لي البارطاج ولي جيم، وما تنسوناش من الدعاء. الله يجازيكم بخير، وكنشكر كل المتتبعين ديالي اللي كيتابعوني، تنقول لهم جزاكم الله كل خير، وحنا بكم راه كنزيدوا القدام. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.